انت بصورة حبيبتي يا واطي، والله لامسح فيك الاراضي. لك انت بلا ناموس ولك. شو في؟ لك في واحد عم يهددنا بصورة حبيبتي. لما شو عم تحكي؟ مثل ما عم بقول لك. لك سؤال، حبيبتي شو بالنسبة لإلك؟ حبيبتي شو؟ بقصد مثل اختي، مثل اختي. كفو نروح نكسر له راسه او لا؟ ابشر مشي يلا قول الله. لا بتهدد غياث بصور حبيبتي، عفوا حبيبته. والله بدون قصد والله والله. بعدين انت ولاك منين جبت صورها؟ والله اشتريت منها جوال واسترجعت الصور كلياتها. لا شوف هات هات، بدي احذف الصور كلياتها. شوف هات اعطيني. طيب يلا ليك. هلا هاي هي حبيبتك اللي صارعتني فيها؟ والله انا متفاجئ مثلك. متفاجئ؟ العمى شو؟ بنحل التقويم. معلم احفظ الصورة عندك وكبسها قطميز المخلل. وانتي انا ما بدي امسح فيك انا ما الأرض.